ابو حمودي، عندي خطه جهنميه. قررت بعد كل ما تجي العطلة اهج جهالي بالتقاطعات يبيعون ماي وكلينس، هم اخلص من شرهم وهم يفيدوني بكم فلس. شنو تهج جهالك بالتقاطعات؟ شلون حكي هذا؟ ايش يسوون ذولاك؟ اها، دا ينصبون من هاي القطعة مالت مريح جدا. هاي وين ما اروح اشوفها وما اعرف شنو معناتها. ها زيدان، وين رايح؟ الله يساعدكم، شنو هذا المريح كلش؟ الاسبوع الجاي راح تعرف. هسه دحكي شنو هو قال، ايش راح يصير؟ لا، ما يصير احكي لك. والله اذا ما تقول لي شنو هو ما راح امشي منه. راح اقول لك شيء واحد بس، هو منتج راح تستفاد منه الناس. هذا هو، هاي قدام الكاميرا وقدام كل العالم، انا راح اصير اول مستخدم لهذا المنتج مالتكم. اخويا فكر زين، احتمال المنتج ما يفيدك. لا، راح يفيدني ان شاء الله. يلا انا اترخص بعد. ابو زيدان، ايش عجبي ايش سويت؟ ابو حمودي، احتمال راح ينطون جائزة شيء الاول واحد يستخدم المنتج مالتهم، فقلت استغل الفرصة. اليوم راح نكشف عن معنى اعلان مريح جدا، ومثل ما وعدنا ابو زيدان بانه اول واحد راح يستخدم المنتج. يلا بسرعة اكشفه، متحمس كلش. جاهزين؟ 1، 2، 3. هذا شنو؟ ايش طلع هذا؟ مثل ما تشوف، حفاظة مال جهال، وانت وعدتنا انه راح تكون اول مستخدم لها. انا وعدتكم؟ شو ما اتذكر. اي عزيزي، وصورناك همين، اذا تريد اشوفك التصوير. يلا ولك ابو زيدان، طير رجال وخليك قد كلمتين. يا ابو زيدان، عيب تتراجع عن وعدك، ما يصير. ها لبستها، ارتاحيت هسه؟ والله حلوة ولاقة عليك، من توسخها وتصيح لي حتى بدلك اياها. مع بيبي سمايلي طفلك مرتاح.